السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما عودناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما من جديد. خوتي جبنا لكم هاد les balançoires بزاف شابين. خوتنا جوزوا تفضلوا معنا كما راكم تلاحظوا فيهم خوتي، يعني تحفة ما شاء الله. خوتنا القعدة تاعهم خوتي ما نحكي لكم، صدقوني غير top كما راكم تشوفوا. خوتنا الكروشي ديالو خوتنا بال ressort فوقه كما راكم تشوفوا فيه، يعني تحفة ما شاء الله. خوتي عندنا les tables basses هذوما كيما راكم تشوفوا خوتنا، فيها deux tiroirs. عندنا هادو modèle بيكاس كيما راكم تشوفوا. عندنا هادو الموديل خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يعني تحفة ما شاء الله. عندنا ال table de cuisine خوتنا ال quatre chaises. عندنا هاد chiffonnière خوتي في ال bois rouge كيما راكم تشوفوا فيها en blanc، 1 2 3 4 5 les tiroirs، 5 tiroirs خوتنا. عندنا هذه في l'importation خاوتنا table de cuisine. عندنا balançoire هذا خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. très très bien fini خاوتي كيما راكم تلاحظوا. عندنا هذه الطابله خاوتي table basse في ال blanc importation خاوتي. عندنا هذه في الال. زيدوا خاوتنا نوريكم les modèles اخرين، تفضلوا معنا. عندنا balançoire خاوتي في هذا الموديل كما راكم تشوفوا فيه، كاين rond وكاين اللي يجي فيها الكبه تاع الجوز. عندنا هاد la table Y خاوتي بها بولادها. عندنا balançoire هذا كما راكم تشوفوا فيه خاوتنا تحفة ما شاء الله. عندنا balançoire هذا en blanc كما راكم تشوفوا فيه خاوتي ما شاء الله، هذا تاعو مريحه كما راكم تشوفوا فيه خوتنا تحفة ما شاء الله. عندنا balançoire هذا خوتي هاولي كما راكم تشوفوا فيه. balançoire هذا خلوي خوتي عجبني بزاف، صدقوني هذا خلوي كما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. عندنا هذا الموديل في ال blanc كما راكم تشوفوا. وأثاث ثقة مرحبا بكم toujours، رانا متواجدين بجوار مخبر تحاليل الدم خاوتنا كما راكم تشوفوا. هنا من الطريق كي تكون جاي على لاديال راكم تلقاو مخبر تحاليل الدم خاوتنا، حنا رانا قدامو خوتي كما راكم تشوفوا. محل أثاث ثقة يعني اسم على ما يسمى، والجودة تستحق الثقة خوتنا. ودعوا معنا ان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خوتي، ونقول لكم غير صحة فطوركم ويعطيكم صحة وبارك الله فيكم. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires les abonnés bien sûr، والمزيد من الاستفسار خوتنا اتصلوا علينا بالارقام من تحت خوتي، ويعطيكم صحة، صحة فطوركم، سلام.